السلام عليكم متتبعين ومتتبعات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيان؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو بتمام الصحة والعافيه. اليوم نهار جديد وفيديو جديد ان شاء الله يتنزل في قناتي اللي هي قناتكم قبل ما تكون قناتي. قبل ما نبداوش la vidéo ديالنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. كي دايرين الميمات، العمات، الخالات، جميع الفئات اللي كتفرج فينا؟ ايوا غبرت البنات عليكم غبرة طويله. ايوا كنتمنى يا ربي يكون ما تكونش اخر مرة يتحط نحط معكم فيديو. نتمنى ان شاء الله نستمر نحط معكم واخا يومين، 3 ايام، 4 ايام، ولا جوج فيديوهات مثلا، جوج فيديوهات هكا في السيمانه. كنتمنى ان شاء الله يا ربي تشجعوني وتحفزوني باش نبدا انا نخدم على قناتي البنات، حيت صراحة محتاجه لقناتي، والله البنات محتاجه لها بزاف بزاف. راكم عارفين البنات مسؤولية والوليدات، والانسان مازال ما دارش خبر الحياة لوليداتو يعني، وربعه الوليدات تبارك الله ما ساهلاش البنات، والله ما ساهله، ويد وحده ما كتصفقش البنات. واخا يعني مول الدار قايم بالواجب ديالو قاد بوليداتو، ولكن راكم عارفين البنات باغا حنايا ان شاء الله يا ربي نتعاونوا، علاش لا، باش نديروا وليداتنا قبل الحياة ان شاء الله. الانسان تيقول تلا توفى ولا شي حاجة بعدا يخلي وليداتو مستقرين في مويحيلهم، ما يقول لهم حد خرجوا، ما يقول لهم حد دخلوا. والله يا البنات هذه هي امنيتي، وكنتمنى انكم البنات تدعيو معايا، والله تدعيو معايا بتيسير الامور يا ربي، والله يسر امورنا واموركم على الخير والتيسير للجميع اللي كيتمنى شي حاجة اللهم تعالى يا ربي يحققها ليه. المهم المتتبعات المتتبعين ديالي، المهم جيت نشارك معكم راه محمد اسلام قال لكم السلام عليكم وسلم عليكم يا البنات. البنات خرجت هذا الاخر ديال الشهر البنات، تخلص مول الدار ومشينا للهري تقدينا البنات. انا كنتقدى من الهري كناخذ تقضيه، المهم شي ديال الشهر كاين اللي ما كتوصلنيش الشهر، المهم على حسب البنات. المهم هنا كما كتشوفوا معايا خديت les pâtes، خديت المهم خديت كلشي، والحليب للبنت كيجيبوا لي راجلي من هذا، كيجيبوا لي من اسواق السلام، تيمشي تيجيب لبنتو الحليب من اسواق السلام، وبحال ال couches والحليب من اسواق السلام البنات. وهانتوما دابا كنجي نصور تيقول لي لا نجلس معاك. اي واش غنديروا يا البنات، هادشي اللي قسم الله. المهم البنات خديت هذا الطعام زيان بالي بتاعي مع الطعام البنات. المهم كما قلت لكم البنات هذه هي التقضيه ديالي. هذه البنات خديتها قليتها البنات في الليل نهار اللي تقديت قليتها ليهم هكايا تيبس. هنايا العطريه البنات كناخذ في خطريه البنات العطريه، ومازال ليا من الشهر اللي فات، مازال ليا العطريه من الشهر اللي فات. صافي تقديت كاع داكشي اللي غادي يخصني كاع تقديتو. نتوما كيما كتشوفوا معايا الصراحة كطيح البنات اقتصادية. هذه الزبدة البنات الملوي وهذا، هذه خديتها البنات باش نصايب شوية الكاطو. هنايا جوج حاجات ديال الصابون البنات، هذا كنقسمها وتنحط وحده هكا كنحط في لابابو هكايا، ما كنحطهاش كلها باش ما تضيعش، كنقسمها هكايا على جوج، كنحط طريف هكا نغسلو بهم يدي. باكية الخمارات حمر وباكيه بيضة. وعرفتوا يا البنات داك سانيكر ولا الازرق هذا خطير البنات ديال نسيم البحر، عرفتوا واعر واعر الريحة ديالو يا سلام، ما نقولش لكم. تبقى لكم في الدار حتى اليومين، تبقى لكم في الدار. هذيك القرعة كدار في 5 يطرو يا البنات ديال الماء، وواعره والله القسم لا ديوها يا البنات، واعرة واعرة واعرة. هاد المرة فاش نمشي نتقدى البنات غادي ندير لكم la vidéo في الهري ديال الاخ ايوب اللي كنتقدى منه. راه تيدير البنات البرومو في الحوايج، كيدير فيهم برومو بزاف الحوايج، كيدير فيهم برومو بحال الفينو اللي هو الزرع، بحال الزيت، بحال بزاف الحوايج البنات، السميده كيدير البرومو. وانا دابا عارفني كنتقدى ال cliente ديالته. صافي وجبت صحاباتي حتى هما جبتهم حتى هما جايو تقداو، صحاباتي خدامين في البنكه حتى هما جايو تيتقداو من عنده. الصراحة جبت له ال client الصراحة. ايوا وليت قلت له صافي غادي ندير لك الاشهار اخويا ايوب، قال لي مرحبا اختي. والله الا مسكين كيدير الصراحة الثمن مناسب والله، وبزاف الحوايج كيدير فيهم التخفيض. هنا البنات خديت السميده البيضاء وخديت السميده الصفراء والزيت. شوفي مشى انا شاف ال5 يطرو هذيك ومشى جاب لكم اسلام بيدو الزيت الاخرى. ها انت هذه زعما تيوريهم كيقول لي هذه وهذه. الله يحفظ لكم وليداتكم يا رب، والله يحفظ ليا وليداتي من كل شر يا ربي. دعيوا ليا مع وليداتي، دعيوا ليا البنات معاهم والله، دعيوا لي معاهم ودعيوا لي مع ولدي الكبير، ربي يسر له الامور يا ربي حبيبي يا ربي، ويسر امور وليداتكم. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم التقديره قدامكم البنات، شنو تقديت راه قدامكم. هذه السميده الصفراء البنات، ديت البيضة وديت الصفراء. حيت كنحتاج انا البنات السميده بزاف. دابا راني هبطت البنات العروبية وجابت الطحين، والطحين سمدته ونص طحين الاخر طحنته هكاك لكيتو على حسب العجينة الخبز. طبعا عندي البنات السميده صراحة في كاسكروط هكا كتكون مابقاش خبزه شي حاجة، كتمشي الانسان كيخلط حريشه هكا ولا يدير. وهذيك السميده الصفراء خديتها على حساب حريشات صغار البنات، تندير لهم حريشات صغار هكايا بالحليب وبيضه وخماره ولا بالليمون ثاني كيجيو واعرين البنات بالليمون. هذا اتاي البنات جابو راجلي عاد دابا جابو من اسواق السلام، واعر داك اتاي البنات الصراحة ولفناه. هاد المرة جاب لي راجلي 411، والله يا البنات الا قلت له علاش جبتي جبنا هذا، ولفت هذا. تيكونوا فيه ثلاثة البنات، حتى هو تيكون فيه البرومو، ما نكذبش عليكم هاد اتاي واعر ولفتو بزاف، غزال البنات غزال. صافي هنا تقديت البنات وتقديت الدجاج حتى هو تقديته، تقديت ثاني البنات جوينحات غادي ندير بهم واحد اللاطه في الفران ان شاء الله، كتجي واعرة البنات والله الا كتجي واعرة. دابا شاركها معاكم. وخديت الصدر ديال الدجاج حتى هو البنات، خديت الطحين خنشه كبيرة كنشركها البنات مع الزرع، عندي الزرع ديال هكا طحنته كنشرك معاها البنات، كنديها كنتهنى شوية من الطحين. خديت خنشه كبيرة عمرتها في اللاطه. صافي دابا غادي ندوز باش نعمر البنات هادشي في كل حاجة نحطها في بلاصتها. كناخذ الخميره المعجونه، كناخذ من كلشي، كنتهنى والله الا كنتهنى البنات. les pâtes كاملين خديتهم، الشوفان، المهم خديت كلشي يا البنات، كنتهنى من ديك كل مرة سير جيب كل مرة سير جيب. صراحة التقضيه كطيح اقتصادية والله العظيم الا كطيح اقتصادية. القهوة البنات راهي انا اللي كنشرب القهوة، ما تيشربوهاش ولادي بتاتا، ولكن انا مبليه بها لاقصى درجه القهوة. هنا سنيده راه خديتها على حساب الكاطو، على حساب الكاطو هكا وكيكه وداكشي. السكر هذا راه باقي عندي من سبوع صوفيا، من سبوع صوفيا يا البنات، السكر هذاك باقي عندي. وجبت كارطونه فيها 5 نتاع الباكيات، صراحة دوزات لي الشهر وباقي لي لهذا الشهر الثاني، دخلات في الشهر الثاني ديك القابسه الصراحة دات ليا. ايوا هادشي كاين المتتبعات ديالي المتتبعين الوفيين، كنتمنى لكم يا ربي يحفظكم من كل شر، ويحفظ لكم ربي وليداتكم، والله يجعل ربي يلطف بينا وتحيد هاد الاضرابات ويرجعوا لوليداتنا يقراو ان شاء الله يا ربي. هنا السميده درتها في هاد السطل هكا البنات. صافي غادي نرجع داكشي كامل في المنظمات راه عندي نتاع les pâtes. وخديت حتى القطانيه البنات، خديت هي البصاره والعدس. انا البصاره كناخذها البنات مخلطه، ناخذها مخلطه. اتاي هنايا البنات غادي نخوي باكية هنايا ديال اتاي. المهم نرجع كل حاجة هنا البنات. باقي ليا التيد الماكينة اوتوماتيك ما خديتهاش البنات، ما خديتش التيد، ما خديتش التيد الصراحة، خصني ناخذه. غنهبط لاسواق السلامة نجيبو من اسواق السلامة البنات، كان مازال ليا شي حاجة من الشهر اللي فات، دابا خصني نمشي ناخذ البنات باكية. وشريت لبنتي لويزا ودا سميتو لويزا والزعتر تما خديتهم ليها، والكمون الصوفي كنحتاجهم البنات لبنتي الا جاها هكا شي وجياع ولا خديتهم ليها البنات. ايوا هادشي اللي كاين. دابا راه كنرجع الحويجات كل حاجة رجعها لبلاصتها. هاد السطيلات البنات نفعوني، هاد السطيلات هكا هادو والله الا نفعوني، السميده الفينو لكلشي. ايوا واش غندير هاد سانيكروا كنصحكم به يا البنات، واعر واعر. هنا البنات غادي نكب الخنشه نتاع الطحين، وخديت معطر نتاع الماكينة الحوايج ديال معطر الحوايج ديال الماكينة حتى هو خديته البنات، هذا واعر البنات، عرفتو غزال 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 والله. خديت لهم قرعه نتاع هذاك سميتو تاع طاكوس حتى هو خديته ليهم. هذا الزعتر البنات حتى هو ديتو، كيبيع داك الهريه البنات، كيبيع كل شيء، جميع ما يكون عنده، جميع ما يكون عنده. ايوا هادشي اللي كاين ضروري من هادشي البنات. والاسعار واو ما نقولش لكم، عرفتوا هاد التقضيه هادي كتبوا لي في les commentaires شحال غادي يكون ديال التقضيه ديال الفلوس. وكان عيال البنات راه عرفتوا راه كنقصاصد والله العظيم الا كنقصاصد اصلا. هاد التقضيه نتاع الشهر كطيح شوية اقتصادية البنات على تجيبي بالحاجة وهذا ما كاينش، راكم عارفين بالخصوص اللي كيخدم هكا كيتخلص بالشهر وداك الشيء، هادشي اللي يصلاح ليه ياخذ داك الشيء في التقضيه ويتهنى. واخا راه كتبقاي تجيبي بالحاجة بالحاجة، ولكن ماشي دوك الحوايج الكبارين. هنا مالك راه ردات لي هادشي. وخديت الشوكولاتة البنات غبرة، خديت هذوك الكويغطات نتاع مادلين. هنا مالك راه رداتهم هنا في هاد المجار دارتهم. اي واش غنديروا، الله يرزقها الصحيحة والسلامة والهنا وراحة البال يا ربي.